Avant de commencer, abonnez-vous et cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater. مزيان إذا مرحبا بكم جميعا في هذا الامتحان الأول الامتحان الجهوي مادة الفيزياء وهذا الامتحان لسنة 2019. علاش 2019؟ لأن 2019 كان فيها جميع الدروس اللي عندكم في المقرر بالنسبة للفيزياء وكذلك المواد الأخرى، بينما سنة 2020 راه كانت ديك الساعة مكانش الجهوي والغياب بسبب كورونا، ثم 2021 كان نقص في المقرر. لهذا الامتحانات اللي كنصحكم تخدموهم هو الامتحانات اللي تحت 2000 ابتداء من 2019 ولتحت. اذا حنا الامتحانات كاع اللي غيكونوا عندنا في برنامج اجهزه النجاح في السنه الثالثه الاعدادي اللي غنديروا فيه جميع المواد غيكونوا عندنا نماذج ديال سنه 2019 ان شاء الله تبارك وتعالى، لانهم هما اللي فيهم مقرر كامل. وان شاء الله الامتحان غيكون هذه السنه على هذه الشاكله ديال الامتحانات ديال 2019 فما تحت. اذا اول شيء الله يرضي عليكم غنحاول بما ان هذا اول امتحان جهوي غنحاول نشير في بعض المسائل اللي خصكم اولا قبل ما نبداو في الاجابه ديروها. اذا اول شيء كنكتب الاسم والنسب ديالي، واضح؟ ماشي هنا من طبيعه الحال وانما هنا في البدايه ديال الصفحه، واضح؟ كنكتب الاسم والنسب ورقم الامتحان، هنا رقم الامتحان. ثم مباشره كنجي لهنا المهم بالنسبه لي نشوف الوقت. اذا الوقت الفيزياء راه دائما تيكون 1 ساعه، واضح؟ ثم نشوف عدد الصفحات، لان احيانا يقدروا يخطئوا وهما عندك كاين 4 صفحات ويعطوني غير 3. اذا كنشوف عدد الصفحات، واحيانا ممكن شي صفحه ما نشوفهاش كيسحب لي راه كاينه عاد 3 ولا 2. اذا خصني دابا الان كيبين لي انه كاين 4 ديال الصفحات، هو العدد اللي كاين، وانا راه في الصفحه الاولى من هاد 4. هذا هو المعنى، 1/4. واضح؟ يعني حنا الان في الصفحه الاولى. اذا هاد الامور مزيان نفهمها، واضح؟ ثم اتوكل على الله وابدا. اذا هنا لاحظوا هذه الجمله اللي كتب لنا هنا: لوزاج دون كالكولاتريس، يعني الاستعمال ديال الاله الحاسبه نو بروغرامابل، يعني غير مبرمجه، يعني اللي ما يمكنش انني نكتب فيها شي حاجه. اي اوتوريزي، يعني مسموح بها. اذا استعمال الاله الحاسبه في الفيزياء تيكون مسموح بها دائما. اذا بديو معكم الاله الحاسبه ان شاء الله. اذا نبدا على بركه الله. ليكزارسيس الاول كيما الفروض ما يخلعك امتحان جهوي بحال كيما كدوز فرض. اذا نقراو لا كيسيون. L'exercice 1: complétez les phrases par les mots convenables de la liste suivante، يعني تتميم هاد الفراغات هادي اللي عندنا باستعمال هاد الكلمات. دونك الكلمة الأولى اللي عندنا هي ترانسلاسيون، يعني إزاحة. ثم الكلمة الثانية موفمون، حركة. أكسيليري، متسارعة. بوزيسيون، الموضع. روتاردي، متناقصة. اون فورم، ثابتة. سيركولار، دائرية. ريكتيلين، مستقيم. شحال عندنا من كلمة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. هادشي واش غنكتبو في هاد الورقة غنكون عندنا 6؟ لا لا. علاش؟ لأن الورقة ديال الفيزياء وأكثر المواد كنكتبو في الورقة، إذا الورقة خص تكون نظيفة. هادشي العدد ديال الكلمات نحسبهم في الوسط. جيد. ثم كنبدا نقرا الجملة كيما تعودنا في الفروض. ليطا دو روبو أو ليطا دو. إذا لاحظتو في الملخص اللي قرا الملخص الأول والثاني، أول جملة عندكم هي هادي. ولاحظوا معايا الامتحان داكشي اللي درنا في الملخص ولا لقاو هنا، ما لقاوش شي حاجه خارجه على الملخص. اذا اللي عاد كيشوف هذا الفيديو وما شافش الملخصين اللي حطينا بالنسبه للفيزياء الدولي والملخص اللي حطينا للفيزياء عام، يرجع للملخص يشاهدو عاد يجي يتبع معنا الان الشرح باش يستافد. دونك ليطا دو روبو او ليطا دو موفمون، انا جاوبت على بلا ما نشرح. اذا هنا ليطا دو موفمون يعني ديال الحركه. اذا هنا الكلمه اللي غنستعمل غنكتب الكلمه الثانيه، واضح هذا؟ مفهوم؟ عندك تكتب له اثنان، اكتبها انت كامل، حنا اللي بحال الوقت. L'état de repos ou l'état de mouvement d'un corps solide est déterminé par rapport à un corps de référence. Donc هذه واضحة. إذا حنا بدأنا الذي عندنا نسموه الشرح. La trajectoire d'un point d'un solide mobile est l'ensemble des. كاينة في الملخص حتى هي كاينة. دي كوا؟ دي بوزيسيون. إذا الكلمة اللي غتكون هنا هي 4. واضح؟ Un solide est en mouvement. 2. Si tous 6 points ont des trajectoires circulaires centrées autour de même axe. Donc هذه باينة أنها mouvement de rotation. فين هي rotation؟ كلمة 3 4.
دونك اذا هادي ما شفناهاش، هاد الكلمه الاولى ما حسبناهاش. اذا نسميها مثلا هاد السؤال واضح. اذا غوطاسيون هادي هي اللي خصها تكون هنا واضح. Donc, un solide est en mouvement de rotation si tous ses points ont des trajectoires circulaires centrées autour d'un de même axe. Un solide est en mouvement de si tous segments reliant deux points quelconques de ce solide conservent une direction constante. Donc, des mouvements de translation. Donc, mouvement de translation, il y a translation هي الكلمة الأولى. الكلمة اللي من بعد منها si là ou bien الجملة la vitesse d'un corps mobile diminue au cours de temps. إذا قال لي السرعة كتنقص إلا كان الفيتاس ديميني كي كتكون لو موفمون باين أن لو موفمون تكون غوطاردي. دونك حنا دابا الخامسة الكلمة الخامسة. Si la vitesse d'un corps mobile augmente au cours de temps, alors son mouvement est une vitesse كيرتفع. دونك لو موفمون كيفاش غتكون اكسيليري. دونك اكسيليري فين هي 3. دونك هنا كتكون الكلمة الثالثة. لاحظتوا بعض الكلمات ما استعملناهمش. اذا هو عطاني 1 2 3 4 5 6 عطاني فقط 6 د الفراغات وعطاني 9 د الكلمات واضح. اذا اللي غيخطأ اذا اولا نحسب العدد ديال الكلمات ونفهم ونحسب العدد ديال الفراغات ونقارن. احيانا كيعطيني العدد ديال الفراغات اكثر من العدد ديال الكلمات، واحيانا كيعطيني العدد ديال الفراغات مساوي لعدد الكلمات، وكما شفتوا في هذا المثال عطاني العدد ديال الكلمات اكثر من العدد ديال الفراغات. لا بالضبط البال هذا المثال. Très bien. Ensuite, la question الثاني répondre par vrai. répondre par ماشي vrai. لاحظتوا هنا قال لي وي، عندك مشينا في فروض فغي، عندك تكتب فغي ماشي مشكل، ولكن هنا كتبوا المصطلحات اللي عطانا. répond par oui ou par non. بنعم أو لا. devant les positions suivantes. يعني بالنسبة لكل جملة في هذا الريكتونغل هذا نكتبوا واش وي ولا نو. Dans une installation domestique, يعني في واحد التركيب منزلي la puissance électrique est mesurée par un compteur électrique. وقال لك أن لا بويسونس P القدرة الكهربائية كنقيسوها سيدي بالكونتور، يعني كنقيسوها بالعدد الكهربائي. دونك نو. باش كنقيسوها سيدي كنقيسوها لا بويسونس ما عندوش اباي. سي كلير. دونك نو. دونك هنا الجواب هو نو. La loi d'Ohm, قانون أوم. La loi d'Ohm relative à un conducteur ohmique s'exprime par la relation U est égal R fois I. Donc la loi d'Ohm قانون أوم كتسدي أن العلاقة ديالو هي U كتساوي R، هي U كتساوي U كتساوي R فوا I. إذا هذه محفوظة عندنا. دونك هذه سي وي. Ensuite, la Terre est immobile, الأرض لا تتحرك par rapport à un corps de référence lié au centre de Soleil. قال لك أسيدي اعتبرنا الأرض، اعتبرنا الشمس هي المركز، عفوا هي لو ريفيرونسيال هي المرجع. واش الأرض بالنسبة لك كتحرك ولا لا؟ هو قال لك هنا ما كتحركش. دونك نو راه كتحرك واضح. Ensuite, الأخرى la Terre effectue un mouvement de rotation autour de l'axe passant par ses pôles. قال لك أن الأرض كدير واحد الحركة ديال الدوران بالنسبة لواحد المحورين. باش تفهمها مثلا عندي الأرض هي هادي، درت واحد المحور هنا وواحد المحور هنا، ولا هكذا المحور بالنسبة لي بول واحد لاكس دايز من لي بول ديالها. تكون هكا على حساب التعبير اللي عطاونا. أرض عندها قطبين، عندها قطب شمالي وقطب جنوبي. إذا درت واحد المحور دايز من القطب الشمالي ودايز من القطب الجنوبي عندها الأرض كدور عليه. إذا الأرض كدير عليه واحد الموفمون دو روتاسيون. دونك هادي سي وي هي صحيحة. إذا هذا ما مرش معنا في الملخصات من طبيعة الحال، ولكن مر معنا التعريف ديال الغوطاسيون، شنو معنى غوطاسيون. لكن هاد الأمثلة كما قلت لكم غادي تشوفوهم بحال هاد النماذج غندرسوهم خلال التصحيحات. إذا من بعد السؤال الثالث. إذا لو غراف سي ديسو هذا représente la distance des la distance des 1 km parcourue par une voiture sur une
route rectiligne en fonction du temps. إذا هنا شنو كيبين لي هذا؟ تيبين لي كيفاش كتغير المسافة بدلالة الزمن. واضح؟ répondre pas vrai ou faux devant chaque position. يعني بالنسبة لكل phrase نجاوب صحيح أو خطأ. Le mouvement de la voiture est rectiligne accélère. قال لك أسيدي أن هذا الموفمون هادي حركة مستقيمية متسارعة. rectiligne accélère. دونك باش نعرف ان هاد لو موفمون واش ريكتيلين اكسيليري ولا لا، من خلال هاد لاكورب. ديما حنا قلنا لقينا لاكورب هذا، لقيناه هادي سي اون كونستانت ثابته. اذا هذا اش كيعني؟ كيعني ان هاد لو موفمون اي كونستانت ما تتغيرش، دونك سي فو. سي كلير لان هاد لا فونكسيون سي اون دروات كي باس بار لوريجين. ديما ملي تيكون عندنا هاد لا فونكسيون سي اون دروات باس بار لوريجين، راه داك المعامل الموجي ديالها راه ثابت. اذا المعامل ديال الموجي ديالها ثابت، اذا ما كيتغير، ما عندناش هنا الفيتاس ني با اكسيليري. واضح؟ لا فواتور باركور لا ديستانس 45 كيلومتر بوندون 75 مينوت. قال لك ان السياره تقطع 45 كيلومتر خلال 75 دقيقه. اذا عطينا الوقت بالدقيقه، اذا نجي ل 75 دقيقه هي هذه، وندير الاسقاط العمودي ديالها هنا. شحال غنلقاها من كيلومتر؟ هي 125 كيلومتر. دونك هادي فو ماشي 45 دقيقة، 125 كيلومتر خلال 75 دقيقة. دونك هادي سي فو. لا فيتيس مويان دو لا فواتور اي 100 كيلومتر في الساعة. السرعة المتوسطة بغينا نحسبوها، كيفاش نحسبوها؟ نشد مثلا 125 ونقسمها على هاد القيمة، أو ناخد 100 وندير بروجيكسيون هنا ونقسمها على هادي. إذا إلا شديت السرعة اللي هي 100 ونقسمها على 60، 60 هنا بالمينوت خصنا نحولها للساعة، نقسمها على 60 دونك هي 1 ساعة. إذا هي 100 مقسومة على 1 ساعة. ردوا البال هنا راه بالمينوت، دونك تنحولها للساعة، لأن ديما ملي كنبغي نحسب السرعة اش كندير؟ كندير المسافة على الزمن، لكن المسافة خصها تكون بالكيلومتر والزمن يكون باش بالساعة. أو ممكن تكون المسافة بالمتر، لكن إلا كانت المسافة بالمتر خص الزمن باش خصو يكون بالثانية. إذا دابا حنا عاطينا حنا المسافة بالكيلومتر، لكن عاطينا الوقت بالمينوت. دونك أنا ملي غادي نبغي نحسب الوقت شنو غادي ندير؟ غنشد المسافة ونقسمها على الزمن، لكن خصني نحول الزمن للساعة. إذا 60 دقيقة شحال فيها من ساعة؟ فيها 1 ساعة. إذا هذه صحيحة، هي 100. نقسمو 100 على 1 هي 100. Le mouvement de la voiture est rectiligne uniforme. Donc هذه حركة مستقيمية ثابتة. هو الجواب الصحيح. دونك سي فري. ديما نشوف الخط هكا غادي نيشان نعرفو ان لو موفمون راها rectiligne uniforme. rectiligne uniforme. اتفقنا شباب؟ تبارك الله عليكم. دونك نزيدو. حنا استفدنا هادي كتبان جديدة شوية. تري بيان. دابا ندوزو لا بارتي الثانية، ليكزارسيس 2 بارتي 1. Un navire flottant à la surface de l'eau et en équilibre. قالك اسيدي واحد الباطو هذا يسبح ولا يطفو فوق الماء، اون ايكيليبر في حالة توازن. مهمة اون ايكيليبر بالنسبة ليا. هذا كتبقاو تسطرو نتوما نهار الامتحان، انا كنبين لكم الكلمات. دونك هاد اون ايكيليبر مهمة راكتحتاجوها كما كتشوفو في هاد لا فيغور هادي. لو اكزيرس سور لو نافير اون فورس دانتونسيتي اف. اذا الماء كيدفع هاد النافير، هو اللي هازها بطبيعة الحال، دونك كيدفعها الفوق. دوني يعطيونا بعض المعطيات. لا ماس ديال هاد النافير هادي الكتلة ديالها هي شحال؟ طون. لاحظتو بالطون هي 46000 طن. 46000 طن. إذا M كيساوي 46000 طن. لانتونسيتي دو بيزونتور جي كتساوي 0.81. إذا لاحظتو حنا ديما كان M كنا في التمارين كنا كنحسبوها مثلا كيعطيونا صغيرة، دابا عطاونا ديال الباطو متخلعكمش. جي اي لو سونتر دو غرافيتي دو نافير. فين هو الجي؟ ها هو
هاد الجي هذا، عفوا هادي السي، هاهي الجي، الجي هادي اللي كاينة هي لو سونتر دو غرافيتي ديال هاد النافير هادي، يعني المركز الثقل ديالها هو هاد الجي. واضح؟ Ensuite, C est le point d'application de la force F. ايوا عندنا واحد لا فورس اف نطبقها هنا. شكون اللي مطبقها؟ هادي هي اللي مطبقها الماء. قلنا لا فورس اللي تطبق الماء هي اف. اذا اف نطبقها في السي، نديروها بالزرق. واضح؟ تري بيان. ensuite اون رابيل قالك ان طون، واحد طون شحال كيساوي؟ هو واحد الطن كيساوي 1000 كيلوغرام. هنا باش تحول عاونو التلميذ باش يحول، يعني عندنا واحد طون راه فيه 1000 كيلوغرام، هذا معطى. الأكثرية التلاميذ عارفين هاد العلاقة هادي. Ensuite, la question nous de faire le bilan des forces appliquées au navire en les classant suivant qu'ils sont de contact ou à distance. يعني السؤال الأول قال لك أسيدي اعطيني لو بيلون دي فورس. إلا لاحظتو هنا لو بيلون دي فورس بالنسبة للكونترولور تاعكم راني مخليه لكم في الموقع. دخل الموقع هو هذا غتلقاه. واضح؟ باش تتبعو معايا. إذا حنا دابا في هاد السؤال، دابا هذا في الموقع، دابا الآن كنشاهد معكم الامتحان من الموقع. واضح؟ خلي لكم وانتم راه ديجا خدمتو، اللي متبعين معايا البرنامج راه عارفين شنو كاين. انا علاش دابا الان عطيتكم الحل. اذا ها هو الامتحان، هو النموذج الاول هو اللي خدامين عليه الان. انا خدامين على هذا النموذج هذا. دخلوا بالنسبه لهذا الشرح غادي نحطو لكم دابا ملي غنسالي الشرح راه غنلقاو الرابط ديالو هنا بالنسبه اللي ما دخلوا جداد. نفس الشيء بالنسبه للنماذج الاخرى الى ان نصل يوم الاحد الى ماده اللغه العربيه. واضح؟ اذا الان كما كتشوفوا رانا هنا كاتب تصحيح. اذا ها هو التصحيح. اذا ملي تيقول لي لو بيلون كنعطي لي فورس اللي كاين. اذا هاد النافير هادي، هاد الباطو هذا، شنو هي القوى اللي مطبقه عليه؟ اذا مطبقه عليه جوج ديال القوى. مطبقه عليه القوه اف ديال الماء اللي كتدفعو الفوق، انا نكتبتها اف متجهه. شكون هي اف؟ خصني نعرفها. فورس اكزيرسي بار لو سور لو نافير، فورس دو كونتاكت. لان هنا قال لي قول واش دو كونتاكت ولا ا ديستانس. اذا ملي تيقول لي عطيها له بيلون راه ممكن نوقف واحد هنا ماشي مشكل، بلا ما ندير هاد الاخرى هادي بلا مكتبها. لكن هنا قال لي واش ils sont دو كونتاكت ولا ا ديستانس. دونك هادشي زدنا فورس دو كونتاكت. واضح؟ ثم عندنا الفورس الثانيه هي لا فورس اكزارسي بار لا تير اللي كتطبق الارض، ولو بوان دابليكاسيون ديالها هي جي وكنسميوه بي. دونك بي هي لو بوا دو نافير فورس ا ديستانس. واضح؟ اذا حنا بينا واش دو كونتاكت ولا ا ديستانس. ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك اسيدي دوني لي كاركتيرستيك ديال لو بوا بي. ديال البي اللي قلتي نتا كاينه فورس مطبقه فقيتها في البيلون، قلتي ان النافير غادا مطبق على واحد لافورس بي. قال لك اسيدي عطي لي كاركتيرستيك ديالها. من طبيعه الحال لي كاركتيرستيك هما لو بوان دابليكاسيون، لا ديريكسيون، لو سونس، لانتونسيتي. دونك اول حاجه نبداو بها هي لو بوان دابليكاسيون. اذا ها هو الجواب. دونك اول حاجه كنبداو بها هي لو بوان دابليكاسيون هي جي. نكتبها جي ماشي مشكل. بغيت نزيد ان هي لو سونتر دو غرافيتي دو نافير نزيدها. ثم لا دروات داكسيون دائما هو دروات فيرتيكال باسون بار جي. لان كنهضرو على لو بوا ديما داك المستقيم العمود المار من جي. لو سونس فين كتجر الارض غتجر من جي فيغ لو با. اذا دو جي فيغ لو با. لانتونسيتي خصني نحسبها. لانتونسيتي كنعرف ان بي اش كتساوي. بي كتساوي ان فوا جي. بي كتساوي الكتله مضروبه في لانتونسيتي دو بيزونتور. وعطاني بي، عطاني ام. لكن واش شحال عطاني ام؟ عطاني ام كتساوي 46000 طن. 46000 طن. 46000 طن هي شحال؟ هي 46 10 أس 3 طن. يعني هاد 1000 هذا رجعت 10 أس 3. مزيان. دابا بغيت نحولها من طن نحولها لكيلو غرام. شحال خصني نضربها في 1000؟ ضربتها في 1000 بحال نضرب في 10 أس 3 وحده أخرى. إذا تولي 4 46 10 أس 6. إذا هي هادي 10 أس 6. دونك هي 46 10 أس 6 مضروبة في 9.81 اللي هي ديال الجي.
القيمه ديال جي لان هي لانتونسيتي بليزونتو غيعطيها لنا هنا. واضح؟ تري بيان. دابا نرجعو نكملو. دونك بي شحال يساوي؟ هو شحال هاد القيمه هادي؟ هي 451 مليون و 260 الف نيوتن. اذا واحد العدد، واحد القيمه كبيره. سي كلار؟ دونك حنا حسبناها. اذا هذه هي الطريقه اللي كنعطيو بها لي كاركتيرستيك ديال لو بوا. Ensuite, la question 3, précision en justifiant votre réponse les caractéristiques de la force F. لاحظ هنا قال لي يعطي لي كاركتيرستيك ديال لا فورس F ولكن جوستيفي بين. ماشي يقول لي جوستيفي دائما. كيعطيني في السؤال الاول قال لي حدد لي كاركتيرستيك ديال لو بوا، ومن بعد قال لي حدد لي كاركتيرستيك ديال F، وقال لي اون جوستيفيون كنفهم انه قال لي استعمل لي كونديسيون ديكيليبر. واضح؟ دونك اول حاجه عطاني جوستيفي، قال لي جوستيفي. واضح؟ إلا رجعنا لهذا الامتحان النموذج الأول، أول حاجة قال لي هي جوستيفي. إذا هذا هو الامتحان. هاي أول حاجة عطانا هي لا جوستيفيكاسيون. مفهوم؟ لا جوستيفيكاسيون على أساس 5 نقطة. ثم عاد قال لي عطي لي كاركتيرستيك. إذا غادي داكشي بنظام. جيد. دونك بالنسبة لا جوستيفيكاسيون غنقول له أن هاد لو نافير إي أون إكيليبر، راه في حالة توازن، سو لاكسيون دو فورس. إذا راه خاضعة لواحد جوج القوى، شكون هما؟ اف اي بي. و دابخي واحد الفاصلة اي دابخي لي كونديسيون ديكيليبر، بما أن هاد لو نافير هادي أون إكيليبر وخاضع لهاد جوج القوى هادو، ou d'après les conditions d'équilibre d'un corps soumis à deux forces, les deux forces ont même droit d'action ou même intensité et sens opposé. Donc, بالنسبة le point d'application de la force F, عطانا في المعطيات هي le point C. هي le point C. هاي قال لي هنا C هي le point d'application de la force F. Donc, دابا كنهضر على لي كاركتيرستيك ديال لا فورس F. لو بوان دابليكاسيون ديالها هي سي. لا droite d'action, شكون هو لا droite verticale passant par C et G. يعني هو لا droite المستقيم العمودي المار من سي و جي. واضح؟ ولا درتي سي بوحدها مزيان، درتي جي بوحدها مزيان، ماشي مشكل. علاش؟ لأن هاد لو نافير اي اون ايكيليبر في حالة توازن. لو سونس بالنسبة للماء فين كيدفع؟ من سي للفوق. إذا دو سي فيغ لو او. و l'intensité بما أن لي دو فورس لو نافير اون ايكيليبر، دونك لي دو فورس غتكون عندهم ميم انتونسيتي. يعني غتكون او، عفوا غتكون اف كتساوي بي، كتساوي ديك لا فالور اللي حسبناها قبيلات اللي هي 451 مليون و 260 ألف نيوتن. واضح؟ تري بيان. دابا نجيو السؤال اللي من بعد هو représenter sur la figure ci-dessous la force F. قالك مثل لا فورس F en utilisant l'échelle. قالك استعمل هاد l'échelle هذا أن كل 225 مليون و 630 ألف، ها هي تبان لكم 225 مليون و 630 ألف كتساوي 1 سنتيمتر. إذا إلا كانت كل 225 مليون و 630 ألف كتساوي 1 نيوتن، هاد القيمة هادي شحال تكون تساوي من نيوتن؟ هادي شحال تساوي من نيوتن؟ إذا غنشد هادي ونضربها في هادي ونقسمها على هادي، بحال نشد هاد القيمة هادي ونقسمها على هادي وتعطينا القيمة، تعطينا 1 شي حاجة. دونك إلا حسبناها عندنا 1 سنتيمتر كيعطينا هاد 225 مليون و 630 ألف. إذا 451 مليون و 660 ألف شحال تعطينا من سنتيمتر. دونك إلا شدينا هادي وضربنا في هادي وقسمنا على هادي، يعني بحال نشدو هاد القيمة هادي ونقسموها على هادي، إذا عطينا هي 2 سنتيمتر. دونك الطول ديال المتجه غيكون هو 2 سنتيمتر. إذا أبارتيغ دو سي والماء كيدفع الفوق، دونك من سي نحو الأعلى غادي نطلع ب 2 سنتيمتر. واضح؟ تري بيان. دونك هكا نكونو سالينا لا بارتي الثانية ونكملو. دونك كيما كتشوفو راه الامتحان دا طويل شوية، لكن راه الشرح اللي كيطول، وراه كنا نجاوبو مباشرة نجاوبو عليه غير في 21 دقيقة نجاوبو عليه، لكن حنا نفهمو الأمور مزيان. لا بارتي جوج
une installation électrique domestique est protégée par un ديجانكتور. قال لك واحد الدار منزليه محميه بواحد ديجانكتور. هذا جينيرال عنده 20 امبير، يعني القيمه القصوى اللي كيتحمل هذا الديجانكتور هي 20 امبير. هذه مهمه خصنا نسطرو عليها. واضح؟ لو كوبور دو كورون سو في ا بارتير دو 20 امبير، يعني هذا الديجانكتور كتقطع الكهرباء ابتداء من 20 امبير. لانستالاسيون الكتريك كومبورت. قال لك اسيدي هاد الانستالاسيون شنو عندنا فيها؟ كما كتشوفوا عندنا فيها واحد الكليماتيزور، هو هذا هو الكليماتيزور. هذا شحال عنده؟ 230 فولت، وعنده 2760 واط. ثم عندنا ان فير ا روباسي، وهاد الحديده هادي حداده 230 فولت 1840 واط. ثم عندنا اون لومب، عندنا مصباح واحد كما تشوفوا هذا 230 فولت 60 واط. ما تخلعكمش، حنا كنا كنستعملو في الثمن 220، هنا 230 راه بحال بحال. دونك هادو شنو كنا كنسميوهم لي كاركتيرستيك نومينال. هذا لا طونسيون نومينال، وهادي لا بويسونس نومينال. مزيان اسيدي. Ensuite, la question الأول، calculer l'intensité de courant électrique passant dans le fer à repasser lors de son fonctionnement normal. إذا هنا شنو طلب مني نحسب؟ إذا طلب مني نحسب l'intensité، يعني شدة التيار. calculer l'intensité de courant électrique passant dans le fer à repasser lors de son fonctionnement normal, en déduire la valeur de sa résistance R. إذا طلب مني أول حاجة نحسب I، ثاني حاجة نحسب هي R. إذا باش نحسب I خصنا نرجع نشوف شنو عطاني في المعطيات. إذا في المعطيات شنو عطاني بالنسبة l'intensité de courant؟ calcule l'intensité de courant dans le fer à repasser. بالنسبة لهاد الحديدة ديال الحوايج. واضح؟ إذا هاد الحديدة هادي شحال دايز فيها من الفولت؟ 230 فولت. شحال لا بويسونس ديالها؟ هو 1840. إذا شنو عطاني؟ إذا عطاني 230 فولت، عطاني لا طونسيون، وعطاني 1840، إذا عطاني لا بويسونس. إذا أنا طلب مني نحسب إي. إذا شنو هي العلاقة اللي كتربط إي مع لا بويسونس مع لا طونسيون؟ هي هادي. دابا حنا نبداو في الجواب. راه خلى لي واحد الفراغ هنا فين نجاوب. اون نوت بيش كتساوي يو فوا اي، كنعرفوها هادي. دونك حنا كنقلبو على اي، بي راه عندنا و اي عندنا، دونك حنا كنقلبو على اي. دونك اي شنو يساوي؟ بي على اي. دونك عندي بي كتساوي 1840، وعندي اي كتساوي 230. اذا ابليكاسيون نيميريك، تطبيق عددي، اي كيساوي 1840 مقسوم على 230. اذا فاصله هنا، اذا اي كيساوي 8 امبير. اذا شوف الطريقه ديال الاجابه، هذه الطريقه ديال الاجابه بالجهوي. واضح؟ اش كتب بعشوائيه. اول حاجه كنكتبوا العلاقه الاساسيه اللي غنطلقوا منها، ثم كنكتبوا العلاقه ديال ديك المقدار اللي كنقلبوا عليه، ثم كنكتبوا القيم اللي عندنا، ثم كنديروا تطبيق عددي، ثم النتيجه ما ننساوش نأطروها. لابد من تأطير النتيجه، لان هادشي كامل هذا كله كتكون عليه 0.5، وهذه النتيجه هذه 0.5. باش تحصل على ديك النقطه ديال كامله، حاول تكتب منتظم. غنحيدو هادشي اللي وصلناه باش يبان لكم النظام ديال الجواب. واضح؟ هكذا هذا هو الجواب، يعني باغي ان يكون هكذا. طيب ندوزو هنا. شنو حسبنا هنا؟ هنا حسبنا لانتونسيتي. دابا نحسبو لا ريزيستونس. لا ريزيستونس اسيدي كنعرف ان دابخي لا لوا دوم. دابا شنو حسبنا هنا؟ هي عندي، هي حسبتها، وعندي لا طونسيون هو عندنا 230 فولت، وعندنا خصنا نحسبو ار. اذا شنو العلاقه اللي كتربط ما بين هادي اي و اي؟ اذا هي لا لوا دوم، اي كيساوي ار فوا اي. دونك من نوع نجبدو ار كتساوي اي على اي. ابليكاسيون نيميريك، لا طونسيون هو 230 فولت، و اي هي 8 امبير. دونك هي 230 مقسوم على 8 هي 28.75. واضح؟ تري بيان. لو فيزيبل 10 امبير. قالك داك الفيزيبل ديال ديجانكتور هو 10 امبير. Choisi pour protéger le fer à repasser est-il convenable?
لا استسمح. هنا شوف، قال لك اسيدي ان هاد لو فيغ اوروباسي هنا قبل ما نربطو هاد السلك الكهربائي مع الاجهزه اللي كاين فيها الداخل ندير لنا واحد لو فيزيبل. ها هاد الفيزيبل هذا ديال 10 امبير، ديال 10 امبير. واش مزيان؟ مزيان علاش؟ لاننا ملي حسبنا لانتونسيتي لقينا 8 وهو راه كيتحمل حتى 10. دونك بويسكو 8 امبير est inférieur à 10 ampères, donc le fusible choisi pour protéger le fer à repasser est convenable. يعني راه مناسب. مناسب. ملي حسبنا لا بويسونس، إلا حسبنا لانتونسيتي ولقيناها صغار من ديك لانتونسيتي ديال الماكسيمال ديال داك الفيزيبل راها مسموح بها. واضح؟ إذا هذا سؤال دقيق شوية، حنا عرفنا كيفاش نتعاملو معاه. La question 3, calculer l'énergie électrique consommée par le fer à repasser en joule. إذا طبعا نحسب الطاقة المستهلكة من طرف المكواة بالواط بالجول ثم بالواط ساعة بوندون الاشتغال ديالها ديال 30 مينوت دو فونكسيون، علما أنها اشتغلت 30 دقيقة. إذا شنو اللي مطلوب مني؟ نحسب إذا باش نحسب شنو عندي في المعطيات اللي مرت معايا؟ باش نحسب أنا كنعرف أن عندها واحد المجموعة ديال العلاقات، لكن العلاقة اللي غنستعمل بالنسبة ل خصني نعرفها بناء على المعطيات اللي عندي. دونك شنو عندي في المعطيات؟ مر معنا أن عندنا لا بويسونس ديال المكواة ديال لو فيغ ا باسي، وعندنا لا طونسيون ديالها، وحسبنا لها لانتونسيتي ديالها، وحسبنا لها لا ريزيستونس ديالها. لكن بالنسبة لينا حنا عندنا ديما تيبقى عندنا الوقت في ديما فيها الوقت. إذا الوقت ها هو عطا لينا. دونك استعملوا العلاقة الأساسية هي كتساوي بي فوا تي، هذه العلاقة الأساسية. عندنا بي وعندنا تي، لكن لاحظوا معايا تي عطانا باش؟ تي عطانا بالمينوت، دونك خصنا نحولوها ضروري نحولوها للساعة واخا. دونك غنطلق من هنا اون سي كو كتساوي بي فوا تي من هنا. دابا نحسبها اون جول. اون جول خاص الوقت يكون باش بالتالية، ولا بغيت نحسبها اون واط خاص الوقت يكون بالساعة. تبعوا معايا ها، راه شفناه ولكن ماشي واش كنذكركم. اما كتكون بالجول ولا كتكون بالواط ساعة. فاش كتكون بالجول؟ إلا كانت تي بالتالية، وتتكون بالواط ساعة إلا كانت تي بالساعة. إذا نطلب مني نحسبها بالجول، إذا نطلب مني نحسبها بالجول غادي نحولها للمينوت، العفو نحولها للسكوند. دونك تي 30 مينوت إلا بغيت نحولها للسكوند، إذا غنضرب في 60، 30 مضروب في 60 هي 1800 سكوند. إذا الوقت هو 1800 سكوند، وعندي تي هي 1840 ديال شو سميتو ديال لو فيغ ا روباسي يعني المكواس. ملي جبناها من المعطيات الأولى هي إلا انطلقنا من أن لو فيغ ا روباسي عندها 1840. تخي بيان. دونك تطبيق عددي كيساوي بي فوا تي، دونك كتساوي 1840 مضروبة في 1800. الوقت هو حنا حولناه للسكوند حولنا للسكوند لقينا 1800. واضح؟ دونك كيساوي 3 المليون و 312 الألف. واضح؟ 312 الألف، قيمة كبيرة كذلك. ثم طلب مني كذلك نحسبها اون واط. عندي جوج طرق. لو بغيت نحسبها اون واط حنا نديرو الطريقة هادي اللي هنا عندنا. دونك من الجول قلنا لو بغينا نمشيو من الجول للواط ساعة، من هنا لهنا من الجول للواط ساعة كنقسمو على 3600، والعكس إلا بغينا نمشيو من هنا لهنا كنضربو في 3600، لأن بحال كنحولو من الساعة للسكوند. إذا غنشدو ديك القيمة اللي لقيناها بالجول وغنقسمو على 3600 باش نحولوها لواط ساعة، إذا هي 920 واط ساعة. السؤال الرابع: les deux autres fusibles sont-ils convenables pour protéger le climatiseur et la lampe? Justifiez votre réponse. Pour le climatiseur خصنا نحسبو ليه لو كورون ديالو. واضح؟ دونك إلا حسبنا لو كورون ديال الكليماتيزور غادي نلقاوه بي على او كيما مر معنا قبيلات. دونك غنلقاو بي شحال كتساوي، عندنا القيمة ديال الكليماتيزور هي بي ديالها كيما شفنا في المعطيات في البداية ها هي شحال
كليماتيزور عنده لا بويسونس 2760 و لاتونسيور عندهم لا ميم. إلا لاحظتو الفيزيبل ديالو تا هو 10 و الفيزيبل ديال المصباح يلاه 0.3. دونك كنحسبو ليه لانتونسيتي دو كورون نشوفو نقارنوها مع ديك لانتونسيتي ديال الفيزيبل. دونك لقيناها اي شحال كتساوي عنده قلنا راه بالنسبه لهم كاملين 230. دونك هي 230 مضروبه عفوا هي 2720 لانها قسمو بي على 230. اذا هي 12 امبير. اذا 12 امبير كبر من 10 دونك 12 امبير سوبيريور ا 10 امبير دونك لو فيزيبل ني با كونفونابل غير صالح لانه غيتحرق غنعطيو واحد لانتونسيتي كبر من اللي ديالو. بالنسبه للامب غنحسبو اي تنحسبو بي على اي دونك بي كتساوي 60 و اي كتساوي 230 دونك غنديرو 60 مقسوم على 230 هي 0.26 وهو كيما شفنا في قبيلات هي لانتونسيتي ماكسيمال ديال الفيزيبل هي 0.3 0.3 لو فير او باسي قلنا هي 10 والكليماتيزور حتى هو عنده 10. دونك 0.26 صغر من 0.3 دونك راه donc le fusible est convenable, صالح. Dans le cas où on change le fusible du climatiseur par un fusible de 16 ampères, il a غيرنا الفيزيبل ديال الكليماتيزور قلنا ما صالحش عندهم لي فيزيبل واحد اخر ديال 16 ampères. Est-ce que tous les appareils de montage domestique peuvent fonctionner en même temps؟ دونك قلنا دائما ملي تيقول لي هذا السؤال واش هاد لي زاباري الكتريك اللي عندي ممكن يخدموا في نفس الوقت اش كنحسب ليهم؟ دونك كنحسب ليهم اي توتال او لا بويسونس توتال على حسب المعطيات ديال التمرين. دونك هنا بما انه عاطيني اي توتال دونك عفوا بما انه عاطيني اي ماكس دونك غادي نحسب انا اي توتال. دونك اي توتال شنو غتكون هي اي ديال لو فير ا باسي زائد اي ديال الكليماتيزور زائد اي ديال من ديال لا لامب. واضح؟ دونك لاحظتو هنا ان الكليماتيزور عنده 16 امبير ماشي 12. واضح؟ دونك هنا نديرو 16 امبير لان بدينا ديال ولا بلاتي نخليوه هنا حنا نفترضو باش منخطئوش هادي نصحو هادي نفترضو عطانا هنا ولكن حنا كنا حسبنا لقينا 12 دونك هي 16 ماشي 12. واضح؟ لان هنا قالك نفترضو قالك دون لو كا او on change le fusible de climatiseur par un fusible de 16 ampères. Donc, غتولي 16. دونك 16 زائد 8 زائد 0.26 امبير غنحسبوها. دونك 8 زائد 16 هي 24 دونك هي 24,22 امبير. Donc on remarque que l'intensité totale est supérieure à l'intensité maximale de l'installation domestique. Donc finalement le I max de l'installation domestique. Donc I max de l'installation domestique هي 20 امبير ما تقدرش تفوت اكثر من 20 امبير. دونك حنا ملي حسبناها حسبنا اي توتال شحال لقيناها 24 دونك كبر اي توتال كبر من اي ماكس في كلا الحالتين لقيناها كبر. دونك بما انها كبر donc on ne peut pas utiliser tous les appareils de montage domestique en même temps. نقدروا نستعملوهم في نفس الوقت car هاد le disjoncteur شنو غدير se déclenche et coupe le courant dans toute l'installation لأن اوتوماتيكمون غادي تطيح المكانه كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا يعني غتقطع لينا التيار الكهربائي. اذا دائما ملي تيقول لي هاد السؤال هذا ديال فونكسيوني اون ميم طون يا اما كنحسب اي توتال كنقارنها مع اي ماكس اللي عطاني في البدايه او كنحسب بي توتال وكنقارنها مع بي ماكس اللي عطاني في البدايه. دابا في حاله التمرين عطانا اي ماكس في البدايه دونك غنقارنوها مع بي مع اي ماكس. ان شاء الله تبارك وتعالى كلشي يحصل على نقاط ممتازه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.